واش الدراري، نتمنى تكونوا بخير، اموركم مزيانه. الاخوان، واش عمركم شفتوا شي واحد مثلا عنده القهاوي، عنده les restos، المهم لاباس عليه وعنده les projets في ارض الواقع؟ واش عمركم شفتوا ولا انت تقدر تمشي عنده تقول لي خويا كيفاش درتي ليها؟ ما غاديش تقدر. علاش؟ حيت انت عارف هذيك القهوة طالع عليه ب 200 مليون، هذاك l'usine طالع عليه بمليار ولا جوج ولا 10 المليار، donc عارف باللي حاط الفلوس باش يدخل الفلوس. ولكن ملي كيبان لك شي واحد لاباس عليه وخدام في الويب، كتزعم عنده، كتزعم عليه، كتمشي كتقول لي خويا كيفاش درتي ليها؟ الله يحفظك، كيفاش هادي؟ علمني هادي اللعيبات كذا. مع انه راه نفس ال plan الصاد. كيبان لك شي واحد مدخل فلوس ولا مسهل عليه الله في الويب، راه نفس هذاك مول داك خونا اللي بان لك عنده القهاوي ولا باس عليه ولا عنده les restos ولا شفت عنده. ولكن حيت كتبان لك انه باش تكون بحالو خصك الفلوس، حيت كيبان لك خونا مطلع شي حاجه، كتقول راه الا واش انا راه خصني حتى انا شي 200 مليون ولا بغيت نطلع بحال هاد القهوه. وراه نفس ال plan داك مول داك الويب اللي كيخدم في الويب، راه حتى هو ماشي جالس مريح ودخل فلوس، راه حتى هو حط فلوس ديال بصح، راه بحالو بحالو، غير هذاك مبين ليك وهذاك خونا الاخر خدام في ال virtuel حاط ديك. انا نهضر معاك مثلا شي واحد بان لك ملعاق في الويب، غتمشي تسولو غتلقى خونا شاري كريبطو، شاري 20 K، 200 K في الايثيريوم مني كنساوي 300 دولار ولا 500، باع مني وصلت 2000 ولا 3000 ولا 4000، donc ضرب واحد 500 مليون، 600 مليون. ولكن باش ضربها راه حاط فلوسه، راه حط واحد 20 K ولا 50 K ولا شوف شحال حط. يعني نفس ال plan، هذاك خونا حطها في قهوة وما قدرتيش انت تقول لي كيفاش ندير انا هاد القهوه، حيت عارفو خاسر فيها زبالة ديال الفلوس، وهذاك حطها في عمله وانت كتجي عنده كتقول لي اودي كيفاش درتي ليها؟ علمني هادي، وما بغيتيش تعلمنا وا كتضربوها بوحدكم. وهذا non خير، راه بحال بحال، غير واحد حاط ديك 50 مليون في قهوة وواحد حاطها في ال virtuel. هذاك مول القهوة راه باينة قدامك، ما كتزعمش عليه حيت كتقول هذا راه عنده الفلوس، باش طلع هاد القهوة راه حط فيها زبالة ديال الفلوس، منين نجيبها انا؟ وداك مول الويب كتزعم عليه تقول لي كيفاش درتي ليها، حيت كيسحبك انت راه ما داير والو، غا PC وهذا، وراه دير بحالو انت. لا الصاد، راه ضروري خاص المال. بغيتي الفلوس كبيرة راه خصك ضروري يكون عندك راس المال. بغيتي شي حاجة قليله راه تقدر ديرها، ولكن راه كتكون قليله، راه ما غاديش دير بها لاباس. بحال داك خونا مسكين اللي كتشوفو ما قاري ما والو، المهم ما عنده حتى شي خدمه، الله يسهل عليه، كتلقى خدام في الموقف كيدخل واحد 100 درهم، 150، كيجيبها حلال بعرض كتافو. وراه بحال هكاك في الويب، الا بغيتي حتى انت dépanner راه تبقى تجيب واحد 15 دولار، 10 دولار وكتقاتل. mais الا بغيتي شي حاجة كبيرة خصك فلوس، بحال خونا مول القهوه، بحال خونا اللي حاط مليار ف usine ولا حاطه في resto ولا شي حاجة بحال هكاك في الويب. غير خصك تقرا على داك ال domaine مزيان اللي باغي تحط فيه فلوسك ولا شي راس مال عندك، باش تكون فاهمو مزيان، باش الا حطيتيها بعدا راه كتعرف ما تريسكيش بها، ما تمشيش ليك. وما كندخلوش بفلوسنا كاملة في اي domaine، ما تندخلوش بفلوسنا كامله، ديما كنخلو واحد ال réserve باش تقدر الا وقع شي مشكل ولا شي لعبه يلقى عندك شي حاجه. هادشي اللي كاين الاخوان، حيت هاد النقطة كنشوفها بزاف، بنادم كيتلقى لك في الزنقة ولا شي حاجة كيقول لك خويا كيفاش، وريني، علمني كيفاش ندير ليها. انت يقدر يقولها لك، ولكن ما يقدرش يقولها لشي واحد لاباس عليه عنده القهاوي ولا هذا، حيت عارفو خاسر زبالة ديال الفلوس دوك القهاوي ودوك المشاريع اللي عنده. ولكن في الويب كيسحبهم ما خاسر والو، ما حاط والو، غير جيتي ودرتي الفلوس نيشان. ما يمكنش الصاد. oui ممكن في الاول تبدا تقاتل، تجمع راس المال وتلونسي، تقدر تبدا ب zéro، تقدر تبدا ب zéro، ولكن غادي تضرب تماره ديال بصح باش تجمع داك راس المال باش عاوتاني تانفيستي في الويب، وديك الساعة تقدر تلونسا. طبيعة الحال هادشي كامل بالخدمه ديالك كتقاتل ديال بصح، فهمتي؟ راه كيدوزو عليك عيمان، راه ما تخرجش للزنقه، ما كتشوفش بنادم. الخدمة هي كلشي، اول حاجة هي داك ال discipline، الخدمة ديالك والاستمرارية والتوفيق ديال الله عز وجل. كتوكل على الله وكدير هذيك الفكرة ديال انه الساط راه غادي نوصل انا واحد النهار. ديك الفكرة كتكون عندك في الدماغ، كتكون في اللاوعي ديالك، ماشي كتكذب على راسك كتقول راه واحد النهار غادي نوصل للعيبات كذا. هذيك الفكرة كتكون في اللاوعي ديالك باللي it's okay، راه غير مسالة وقت، غير مسالة وقت وغادي نوصل، ماشي وراه ممكن وما ممكنش. لا، هذيك الفكرة كتكون في اللاوعي ديالك باللي راه غادي توصل واحد النهار، كتكون متيقن بها. هذا هو اليقين، هذا هو اليقين ديالك والتوكل على الله. التوكل على الله ديما كتقول هذيك اللعيبة انا راه غادي نوصل ليها، غير باقي ما جاتش وقتها، باقي ما جاتش وقتها، و vraiment غادي توصل الا تقاتلتي بطبيعة الحال.